Coucou tout le monde، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناة بينوكا Cuisine. اليوم ماما راهي ça va pas، وقلت لها خليني انا نهدر في الفيديو. غادي ندير لها vidéo imperméable. اليوم غادي درنا كعكة دبي، وحدة البنة سليمة. بسم الله، نجيبو récipient، نديرو فيه زوج حبات بيض بدرجة حرارة الغرفة، نزيدو كاس سكر عادي مشي معمر بزاف، هكا قل ربع، نزيدو قرصة ملح ونخلطو مليح بال batteur حتى يذوب السكر. خلط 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 خلط. من بعد نزيدو نص كاس زيت، زيدو غير بشوية وخلطو. ومن بعد من نخلطو مليح بال batteur ويدخل الزيت مليح، نزيدو كاس حليب تاني، نزيدو بشوية ونخلطو بال batteur، ونزيدو قطرة كبيرة تاع الخل. هذيك قطرة مغرفة كبيرة، حي معليش. وضربك نزيدو زوج مغارف كبار تاع كاكاو المر ونخلطو مليح بال batteur. خلط. ومن بعد نزيدو كاس تاع فرينة ونخلطو، وبلا ما ننساو نزيدو خميرة القاطو 2 sachets تاني روح نسى، ونزيدو نص كاس فارينة ونخلطو مليح. الى خص تقدروا تزيدوا شوية. رجعوا هذا القوام اللي لازم تحصلوا عليه. شراهي شهي. ودوكا نشعلو le four تاعنا، ومن بعد نجيبو un plat وندهنوه بالمارغرين ونرشوه بالفرينة ولا كاكاو. نحطو ذاك الخليط تاعنا البنين، نخبطو زوج خبطات صحاح وندخلوه للفرن، نشعلو عليه من تحت غي يحمروا الحواف شوية، نشعلو عليه من الفوق. وهاي ليكم الكاكا تاعنا راهي طايبة. وذوكا نفوتو للمرحلة الحاسمة. نجيبو قابسة ولا porte-manger، ومن الأحسن يكونوا شفافين، ونقطعوا الكيكة على حسابهم. وذوكا نروحو نحضرو الحشوة اللذيذة. فكرتوني. نجيبو حشوة ال pistache، نجيبو حنافة محمرة، ماما جابتها محمرة، طيقوا تحمروها روحكم بالمارغرين. حي على الكنافة يا ابو الكنافة، معليش مهم يفهموني. وبعد كان نسمخو كيكتنا بالحليب ونفرغو ذاك الحشو اللذيذة جدا. ما تكونوش مزيرين، نديرو طبقة مليحة. يم يم لذيذة جدا. والحشوة الثانية درنا الكنافة وزدنا كريمة البندق وخلطنا مليح. حنايا درنا تاع المرجان، يا ونديرو طبقة مليحة. صح الصح. انا هذه اللي عجبتني. لا انا عجبتني تاع ال pistache. ودركا نروحو للحشوة الثالثة، دارت فيها شوكولاتة والكنافة، وتقدروا ديروا الشوكولاتة تاع. الطير اللي تحبوها انتوما؟ الطيرة. طري. طلية. وهذو هما الكريمات اللي استعملناهم. يا خو بنانة بنانة بنانة. ذوك نروحوا للطبقة الأخيرة وهي البنينة عليهم كاع. وهذه الطبقة درنا فيها كريمة طازجة والشوكولا، يسموها ganache au chocolat. هنا ذوبت الشوكولا وزادت مغرفة كبيرة تاع كريمة طازجة وحطتها كامل فوق طبقات. شوفوا الفيديو مليح وديروا نفس الطريقة. تقدروا تاكلوهم مباشرة ولا تخلوهم يبردوا، واحنا خليناهم يبردوا. تاكلوهم بالصحة والسنة. المهم حاجة بنينة بزاف يا خو. ما تنساوش ديروا abonner و j'aime حتى ماما تخليني نديرلكم فيديو وادخر. نبغوكم بزاف. باي باي. زامي سيد باش نقول لكم راه معاكم في التقديم، وهذه كنو كتلتنا بالتعليق.